ايه ده؟ اخويا عبده؟ انا لازم اخبي الجهاز ده بسرعه منه. ايه يا بودة عامل ايه؟ ايه ده يا بودة؟ هو اللي انت مخبي ورا ظهرك ده؟ مش مخبي حاجه يا عبده. هتقول انت مخبي ايه؟ واقول لك انا بقى بنفسي اطلعها. طب بص هقول لك يا عبده، انا صنعت الجهاز ده عشان رايح استكشف بيه. ايه ده يا بودة؟ وعلى كده بقى بابا عارف باللي انت بتعمله ده ولا ايه؟ لا طبعا يا عبده مش عارف، وبقول لك ايه؟ اوعى تقول له، ويلا بقى سلام ما تعطلنيش. ماشي يا بودة، انا هقول لابوك وهخليه ينفخك. يا عيني على كوبايه الشاي. الاب ده ابني اللي كل شويه يخترع اختراع جديد ويعمل لي بيه مشاكل. يا بابا يا بابا الحق يا بودة يا بابا. في ايه حيوان ماله بودة وعمل ايه تاني؟ بودة يا بابا قرر يعمل ناحيه استكشاف ومستكشف عالمي. حلاوتك يا ارمط، والله ما هسيبه. يلا انا يا عبده تعالى ورايا يلا. ماشي يا بابا يلا بينا. بس كده انا كده وصلت للمكان اللي موجود على الخريطه. ايه زمازة، بقول لك ايه، انا اخش رحله الاستكشاف دي معاك. ايه ده؟ ابو الصحاب؟ ماشي يا ابو الصحاب تعالى معايا وتسليني في رحله الاستكشاف دي. قشطة يا زمازة، يلا انا وراك اهو. ماشي يا زمازة يلا تعالى ورايا عشان هو ده المكان اللي انا هعمل فيه رحله الاستكشاف. بسم الله. يا رب بقى نلاقي حاجه هنا. اكيد المكان ده نلاقي فيه حاجه. الجهاز ده يا زمازة شكله مايز، مش بيصفر خالص. ما هو الجهاز ده يا ابو الصحاب مش بيصفر غير لما يكون في حاجه غاليه او نادره في المكان. ايه ده يا ابو الصحاب؟ ده الجهاز بيصفر. ايوه يا بودة، انا سامع الجهاز بيصفر. يلا بقى بسرعه شوف هيطلع لنا ايه من المكان ده. طب استنى بقى يا ابو الصحاب لما اشوف ايه اللي في الارض ده. استنى يا ابو الصحاب. اوبا! ايه ده يا ابو الصحاب؟ ده طلع صندوق. صندوق؟ ايه ده يا زمازة؟ طب بقول لك ايه، طلعه بسرعه وشوف جواه ايه. اوبا! ايه ده يا زمازة؟ ده طلع مليان دهب. بتقول ايه؟ مليان دهب؟ يعني احنا بقينا اغنياء؟ ايوه يا زمازة، ايوه على الجمدان. ايوه ايوه يا ابو الصحاب هنبقى اغنياء. ايوه يا ابو الصحاب ايوه. يلا حبيب قلبي ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل الفيديو ده واكبر عدد من اللايكات. سواء كان لايك عايزكم كلكم تتوقعوا الفيديو ده هيحصل فيه ايه. حبيب قلبي بقول لك ايه يا ابو الصحاب، يلا بينا بسرعه نتحرك لقدام شويه عشان يمكن نلاقي حاجه تاني قدام. يلا ورايا يا ابو الصحاب. على الجمدان. ماشي يا بودة يلا بينا. بقول لك ايه، انا متحمس جامد للموضوع ده. ولاد الحيوان ده راح فين؟ احنا بقالنا كتير بندور عليه ومش لاقيينه. مش عارف يا بابا هما فين، بس ممكن يبقى طلعوا قدام شويه. قدام؟ طيب ماشي اما اشوفه والله انا ابلعه. يلا تعالى ورايا. ماشي يا بابا يلا انا وراك اهو. ايه ده؟ دول معاهم صندوق في ايديهم، انا لازم اتحرك وراهم عشان اعرف هما يلاقوا تاني. يا ابو الصحاب وصلنا ولا لسه؟ انا تعبت من المشي. بس يا زمازة المكان قدام شويه، خليك ورايا. ماشي يا زمازة انا وراك اهو. ايه حيوان المكان اللي انت جبتنا فيه ده؟ انا مش شايف حد فيه، احنا تهنا ولا ايه؟ تقريبا كده يا بابا. ايه؟ تقريبا؟ يعني بعد المشي ده كله في الاخر نضيع حيوان؟ خد. طب انا مالي يا بابا؟ انت بتضربني انا ليه؟ عشان تهنا بسببك انت يا كلب البحر. يلا هذا الدوري خلينا نشوف مكان تاني. يلا. ماشي يا بابا يلا بينا اما نشوف بقى اخرتها ايه. بس كده يا زمازة، هو ده المكان اللي موجود في الخريطة. اخيرا يا زمازة اخيرا وصلنا. يلا بقى يا بودة دور بالجهاز اللي معاك ده وشوف هنلاقي ايه. ان شاء الله يا ابو الصحاب هنلاقي حاجه نادره كمان دلوقتي. بقول لك ايه اصبر بس انت عليا. اول بقى نلاقي صندوق ولا حاجه نادره ان شاء الله نلاقي حاجه جميله قوي برضه هنا. ها زمازة صفر ولا لسه؟
لسه يا بالصحاب، شكلك كده جبت لي مكان غلط المره دي. ايه يا زمازة؟ لا هو ده المكان، دور بس تاني. بدور يا ابو الصحاب، استنى عليا. ايه ده يا ابو الصحاب؟ الجهاز بيصفر تاني. ايوه يا زمازة، مش قلت لك اللي هو ده المكان؟ استنى بقى يا ابو الصحاب لما نشوف هيطلع ايه، يا رب تطلع حاجه حلوه. استنى يا ابو الصحاب. اوبا! ايه ده يا ابو الصحاب؟ دي طلعت المازه. بس بقول لك يا ابو الصحاب، ده شكلها جامد قوي. ايه ده المرة شكلها جامد يا زمازة. الله اكبر الله اكبر يا زمازة. ايه الجمدان ده؟ يا لهوي يا زمازة. ايوه احنا بقينا اغنياء يا زمازة. بقول لك ايه بقى يا ابو الصحاب، يلا بقى نتحرك من هنا ونشوف الخريطه هتودينا لفين. ماشي يا ابو ودع، استنى انا هشوف دلوقتي. صحاب هنروح فين؟ ايه يا ابو ودع؟ المكان اللي في الخريطة دلوقتي في الأوضة المهجورة اللي في الزبالة. طب ومستني ايه يا زمازه؟ ما يلا بينا على المكان. يلا بينا يا زمازة. ايه ده؟ مش اللي هناك ده بود يا بالصحاب؟ ايه ده؟ فين ده يا بابا؟ ايه ده؟ ده بود يا ابو الصحاب، اخيرا لقيناهم. اخيرا لقيتك يا بود الكلب. بابا هتعمل ايه بقى دلوقتي؟ يلا يا عبدو، احنا هنفضل نتحرك وراهم لحد ما نشوف هم هيعملوا ايه ورايا. ماشي يا بابا انا وراك اهو. ابو الصحاب وصلنا ولا لسه؟ لسه يا ودع، لسه قدام شوية. ابو الصحاب وصلنا ولا لسه؟ ايوه يا ودع احنا وصلنا، بس يا ترى هيطلع ايه بقى في المكان ده؟ هدور يا ابو الصحاب واشوف اهو. اكيد بقى هلاقي في المكان الاخير ده حاجه جامده قوي. هو الحيوان ده بيعمل ايه؟ وايه الجهاز اللي في ايده ده؟ ما هو ده يا بابا جهاز استكشاف. شكلهم كده هيلاقي حاجه كبيره هنا كمان. ها زمازة، الجهاز ده مش بيصفر ليه؟ هتستنى بقى يا ابو الصحاب، هيصفر دلوقتي. يا رب بقى يصفر بقى. ماشي يا عم ودع اما نشوف. هتشوف يا ابو الصحاب. ايه ده يا ابو الصحاب؟ ده الجهاز بيصفر. اوبا بقى يا زمازة، ده اكيد في حاجة كبيرة قوي المرة دي. يا عم ايه الهبل ده؟ هيحصل ايه يعني لما الجهاز ده يصفر؟ يبقى كده يا بابا هيلاقوا حاجه غاليه او نادره. يبقى قابلني. ايه ده الجهاز صفر. انا استنى لما يشوف هما يطلع ايه واخد الحاجات واجري. استنى بقى يا ابو الصحاب، بسم الله. اكيد هنلاقي هنا يا ابو الصحاب حاجه جامده قوي. لقيت ايه؟ انا متحمس قوي. طب استنى بقى يا ابو الصحاب، انا بضحك اهو. كده تعال انت كمان. ايه ده؟ شكلها تاني يا ابو الصحاب. ايه ده؟ ده طلعت خزنه يا ابو الصحاب. بتقول ايه؟ خزنة؟ ده احنا بقينا اغنياء قوي يا بودة. كده معانا الدهب ومعانا الالماس ومعانا الخزنة كمان. الله الله يا بودة على الجمدان. ايوه بقينا اغنياء يا بودة. الله. ايوه يا ابو الصحاب، ايوه يا ابو الصحاب، احنا بقينا اغنياء يا ابو الصحاب. بوف بوف بوف. ايه ده؟ ده طلع الموضوع بجد. ده ليه وخزنة غالية قوي كمان. صدقت بقى يا بابا؟ احنا بقينا اغنياء يا ابو الصحاب. يلا بقى تعالى هات الخزنه دي وتعالى ورايا على بره. تعالى لو انت الكلب. هو انت كنت فاكرني اللي انا مش عارف اوصل لك كحيوان؟ وبعدين انا مش قلت لك ما تخترعش اختراعات تاني؟ كل شويه تعمل لي مشاكل. احسن ده هيموتك دلوقتي. ها يا بابا احنا بقينا اغنياء ومعانا حاجات كتيره قوي. ايه ده يا ابو الصحاب؟ الحاجات دي راحت فين؟ خد يلا.
يا نهار ابيض، احنا سرنا ولا ايه يا بودة؟ خد يلا تعالى. خد يا حيوان، انا جاي وراك. انا وراكم.